بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي ومتابعي الكرام، أهلا بكم من جديد وفيديو جديد. وفيديو اليوم قصة وعبرة، من أروع ما قرأت قصة فيها عبرة. تقول أو يقول صاحب هذه القصة: جذب انتباهي إعلان معلق على أحد المحلات مكتوب فيه تصليح وعلاج القلوب. دخلت المحل فوجدت رجلا كبيرا في السن قابلني مبتسما حينما شاهدني أقرأ ما هو مكتوب عدة مرات. قال لي مبتسما: نعم، أنا أصلح القلوب وأعالجها. ثم أمسك بيدي وقال: تعال اقترب. ووضع أذنه اليمنى على موضع قلبي وأنصت، ثم قال: دقات قلبك فيها تسارع قليل يا ولدي، لا تجزع، دوائك بسيط. القلوب عندنا نعالجها، والقلوب تعالج حسب نوعها، فهي أنواع. قلت له: اشرح لي. قال: من خبرتي التي ورثتها من أبي عن جدي في الدنيا، قلب مشروح، وقلب مجروح، وقلب مسبوح، وقلب رحيق، وقلب سحيق، وقلب حريق، وقلب غريق، قلب منقوع، وقلب مفجوع، قلب سليم، وقلب عليل، وقلب سقيم، قلب فياض، وقلب جياش، قلب مغرور، وقلب مسرور. والبحث يطول، فسبحان مقلب القلوب. قلت له: جئتك بحيرة واحدة فجعلتها 1000 حيرة. فضحك وتبسم تبسم العارف الحذق. قال: يا ولدي لا تجزع عندي لكل قال يا ولدي لا تجزع عندي لك ولكل من يأتيني وصفة واحدة، كل من جربها تعافى بإذن الله. فأتني بقلم وقرطاس واكتب عني. يا ولدي، رزقك مقسوم فلا تتعب، وقدرك محتوم فلا تجزع، وصديقك عاجز فلا تأمل، وعدوك ضعيف فلا تخشى. طهر قلبك من 3: الكره والحقد والرياء، وزينه ب3: الصدق والإخلاص والورع. واجعل في قلبك 3: التسليم للمولى، وحب سيد الورى. وداوم شكر الخالق في السراء والبلوى، واترك الخلق للخالق، وانشغل بصلاح حالك، ودع أحوالهم. وليكن لك 3: لسان ذاكر، وجسد صابر، وعقل متبصر عارف. واهرب من 3: الحديث عن الناس، وهوى الناس، والجلوس مع من لا خير فيه من الناس. فالاستئناس بالحديث عن الناس من علامة الإفلاس. تناول دواءك، ومن الله شفاؤك. يا الله، شعرت أنني قد ولدت من جديد. قبلته وانصرفت راجعا إلى بيتي، وبين عيني وصيته، وعلي أن أعمل بها، ولعل بها راحتي وانتظام دقات قلبي. إنها منهج حياة،
تأملوها، فيها تحيا القلوب وتزهر الأرواح وتسعد قلوبكم وحياتكم. وإلى هنا ينتهي فيديو اليوم، أتمنى أن يكون قد نال على إعجاب حضراتكم، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.